بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على تغيير الطلمبة لطلمبة المياه الغسالة الأوتوماتيك. آه، الغسالة اللي احنا هنشتغل فيها هي غسالة زانوسي العبد. ونفس الطريقة بتمشي طبعا مع أيديا الزانوسي. نشوف كده مع بعض. إن شاء الله أول حاجة المفروض طبعا نشيل الفيشة بتاعتنا، وبعد كده زي ما احنا شايفين الغسالة اهي هنشيل أو هنفك المسمارين. طبعا مصور فيديو وبسجل بعد ما صورته يعني. في مسمارين في الظهر. تمام. بيتفكوا المسمارين اللي في ظهر الغطا ده بيتفكوا. تمام، وبنزق طبعا الغطا زي ما احنا شايفين كده. طبعا فصلت الكهرباء. هنقفل الحنفية، وطبعا هنشيل خرطوم الصرف والخرطوم بتاع المية. طبعا نكون جايبين طبق أو جردل بحيث إن المية ما تغرقش الدنيا. السلك الصغير ده بيبقى اللي هو الأحمر ده بيبقى عشان تفريغ الشحنة بتاعة الكهرباء، بيتربط طبعا في جسم الغسالة وفي أي جزء معدن. أنا طبعا رابطينه في الحنفية عشان الغسالة ما تكهربش يعني. أهو بيتربط في مسمار أهو زي ما احنا شايفين، وبيتربط في أي جزء معدن عشان تفريغ الشحنة الكهربية. برضه أنا بفك الاتنين، ممكن ما تفكش ده لو حابين ما تفكوش، بس عشان ما يتنيش ويتقطم يعني. تمام. ده فلتر بالمرة ممكن ننضفه يعني، فلتر بيبقى موجود في الحنفية. هنا بقى عاوزين نجيب طبعا نجيب الطلمبة موجودة في أسفل الغسالة. ممكن طبعا تفك فوق وممكن ما تفكوش براحتك يعني. لو عاوز تفك الوش اللي فوق ده يعني، بس أنا إيه يعني فكيت عشان برضو لو في حاجة عاوز أبص عليها أسلاك بتاع الكلام ده كله. هنا بلم الخرطوم والسلك عشان هجيب الغسالة على جنبها. طبعا بالراحة، وحاول بقدر الإمكان تزحزحها سنة سنة. تمام. وهلفها بالجنب زي ما احنا شايفين. طبعا المكان ضيق جدا، فأنا يعني بنحاول نوضح بأكبر صورة يعني. هنا على الجنب طبعا. وسلام لو في حاجة بقى عالية كده يعني، هي في عتبة ايه كده، فدي يعني هتسهل شوية. تمام. هنا زي ما احنا شايفين ادي الطلمبة. ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله هنشرح فيه الطوافة اللي هي السودة دي. لو الغسالة بتنقط مية على الارض، غالبا بتبقى من الطوافة السودة دي. خلينا دلوقتي في الطلمبة. زي ما احنا شايفين دي الطلمبة هي القديمة. طبعا هي الطلمبة دي شغالة، بس انا يعني ايه
بنوضح لو هي بايظة بنعمل إيه. هنا طبعا فكها بدون مسامير، هي يا دوبك بتتحط بميل وتتلف، ففي جزء اهو زي ما احنا شايفين ده كده بيتلف فبيعشق البلاستيك مع البلاستيك. بشيل طبعا فردتين الكهرباء، وفردتين الكهرباء مش شرط دي مكان دي او دي مكان دي، المهم ان هو هيوصل لها 220. طب انا عشان اختبر دي بعمل ايه؟ بوصلها بفيشة، يعني اللي ما معهوش افو او الاوم ببساطة جدا يا جماعة، عاوز تختبر ديت شيلها اهو، بنلفها اهو، تمام، لفيناها زور اهو، الزور ده بيتلف حواليه فبتركب. انا عشان اختبر الطلمبة بوصل بره فردتين كهرباء 220، المروحة بتاعتي لفت تبقى شغالة، ما لفتش تبقى الايه الطلمبة ايه بايظة. ده اللي انا عملته، يعني وصلتها ب 220 على طول ما اشتغلتش، عرفت ان الطلمبة ايه بايظة. رحت جايب واحدة جديدة زيها وبدأت تركيب برضه بنفس الطريقة أهو زي ما إحنا شايفين. يعني هنرجع تاني، حاول نرجع بقى وشوف أنا لفيتها إزاي، يعني أخدتها بالجنب لأن في هنا جزء بيلف مع بعضه، يعني بيعشق مع بعضه في البلاستيك، لا مسامير ولا حاجة، بس اتأكد إن الجوان والجزء إيه أو الطرمبة لفت معاك واتظبطت. هنا طبعا خلاص رجعت كل حاجة مكانها. بربط أو بركب الخرطوم بتاع الحنفية، خرطوم الصرف، وبركب طبعا الوش بتاعنا، وبشغل الغسالة تشتغل معاك إن شاء الله. عاوزين نقول إن الطرمبة دي من ضمن الحاجات، أولا ما تصرفش مية، يعني الغسالة مش عايزة تصرف مية. هنا بالنسبة للغسالة دي ما سحبتش كمان لأنها موجودة في دايرة الإيه الكهرباء، يعني كمان من ضمن الأعطال إنها ما سحبتش إيه مية، برغم إن الصمام اللي راكب فيه الحنفية ده شغال. يبقى نخلي بالنا إن الطلمبة بتخش في إيه في أعطال كتيرة بالنسبة للغسالة. إن شاء الله هتلاقوا في الرابط أسفل الفيديو فيديوهات للغسالة الأوتوماتيك، تنظيف الفلتر، هنلاقي تغيير الطوافة اللي موجودة تحت، هنلاقي تغيير الصمام، هنلاقي بعض الروابط للحاجات اللي موجودة أو ممكن نعملها بإيدينا في الغسالة الأوتوماتيك الإيديال والزانوسي. بكده نكون خلصنا. السلام عليكم ورحمة الله.